والله اخلعك واخذ مقدم واخذ مؤخر. لا لا والله زوجت العولقين، والله ما زوجت إيه الا العولقين. تجوزت قمر، من هذه قمر اشوفها؟ لا انا زوجت العولقي بس والله. وينك العولقي؟ كلامه صحيح ولا تشهد شهادة زور؟ كل شيء مسجل عندي. والله تزوجها إلي؟ كيف يعني تزوجها إلي؟ ما انا زوجت العولقي والله. خلاص okay. شفت تدري ايش للحين ما شلت صورتي من ال profile، عجبتني خلاص يلا بسامحك. يلا. كم عندك بال live؟ 266. وانت؟ شباب عندي 600 الان، اول كانوا 1300 1400 قبل شويه اول ما فتحت. بقها باسد. شوفي راح نلعب على احكام، حتى لو انت بتحبيني واحبك، okay؟ والله اني اصلخك، بس شوف نتفق اتفاق وشلون انا افوز اصلخك، انت تفوز سامحني. احكام احكام، ما فيش حاجه اسمها سماح. صح ان انا احبك واحترمك كونك زوجتي، بس الاحكام احكام. جاهد نفسك، بدشدشك اليوم، اذا فزت بدشدشك. guys كبسوا الشيروا اللي عندي، ايش رايكم نشير مع بعض؟ انا من اجلك راح مستعد ادشدش. والله يا guys هذا اخر شيء القم. ما سمعت عيد شو قلت؟ واللي هو كف يفوزك علي ولا اراك شيء. شباب بالله تشير please. تايه يا تايه، عداد. اتوقع انك حصلت وجهتك هنا يا تايه، لا تتوه بعد اليوم. thank you لك guys triple. الو يا guys triple، انبسط شباب. قلت لكم انا ابغاكم بلقم guys كبسوا مع بعض. يا الهلالي يرحب، يا الهلالي وحده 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 وحده، بس خليها على ال double على ال double على ال double يا الهلالي، انت بتنزل الان. شكرا يا الهلالي جاني فداك. ومانع غيرت اللكنه ولا كيف؟ راح تسلخي زوجي. guys الجوله الحكم من 5 يا ابو شانون، تمام؟ مو من 2000. okay نوصل 5، نوصل وماله. شباب جعل ودكم في الجنه. هاي الشيء اللي عندي كف حلوين. احد يفوزنا، جهزوا ورودكم تمام؟ ذكروني كمان انزلكم صندوق بعد الجوله. حيا حيا شباب، ضيفوا الهلال وضيفوا الدامع. هاي التكبيسات، وين تكبيساتكم؟ اشوف غزالو. انا كلمت سنو تفتح. اهلا يا غزال. guys ورود وردتين حلو. سات thank you guys. ورد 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 من شخص ثاني غير سات. اس اي ابو مانع، شكرا الله يسعدك. شباب شدوا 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 شدوا، كلنا مع بعض مع بعض مع بعض مع بعض مع بعض. شباب وارفعوا المعنويات عند اميره، ارفعوا المعنويات عند الحب. guys double شباب، double double يا guys. معنويات اميره اشتيها فوق، معنويات الحب حقي اشتيها فوق، ومعنويات بتصير معنويات لما الهلالي على ال double على ال double، ال double جاهز. حيا ابو هنا، حيا ابو هنا. الهلالي جعل والدكم في الجنه. guys double، كلنا مع بعض مع بعض مع بعض مع بعض. guys double مع بعضيكم يا guys. هم لو يشدون حيلهم بيفوزون علينا، شدوا حيلكم. اهلا منورين. خلاص انا وياكم واحد، شوكم من ابو شعنون. حي عينك يا ابو هيمن، حي. شباب كلنا مع بعض، كلنا مع بعض. guys قلب يحكمني. قربنا على المليون، قربنا على المليون، على المليون، على المليون. هل انتم موجودين يا ربع ولا مش موجودين؟ مش موجودين. خساره. غير الاضافه. وين سنو؟ والله ما اعرف وين سنو يا ابو شعنون؟ مسكره؟ شكرا. شعنون دنو انا شيرت لها وبشوف اي بتفتح بتفتح. حيا ابو قاسم، حيا شباب. تكبيس تكبيس. ارحب يا سعود. ابو سعود سمعت تبي ترجع ايمان وتبي محلل. انت امر بتحلل. تبشر يا سعود، تبشر. تبي اطلق ابشر. طلق. تبي ايمان. مين؟ ايمان القديمه. زوجتك ولا زوجته؟ زوجتي الاول. انت مو طلقتهم كلهم امس؟ ما تطلقت انا الا كذا، ما عليك، احنا قلنا ما فات فات، خرج، لا تدخليش بالحاجه اللي ما لها داعي. لا ثواني، زواجنا باطل. لا ما عليك. لانه لا لم يوفى كل الشروط. يا سعود يا خطير، يا سعود يا خطير. غير الموضوع، تعال لهون، يغير الموضوع، يغير على طول skip. لا سعود انا بوجهك. مرة يقبل اي بنت. شباب شدوا الحكم على 5000، شدوا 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 شدوا. guys احد يفوزنا، شيروا البث. اهلا جبر الخواطر، اهلا فيكم كلكم guys. يا عينك يا سعود. شيء ما يعجبه بالمواضيع يغيرها، سوي skip. ليش سويت skip لموضوعي؟ ايش skip هذا؟ قلت لك من ايمان وبعدين غيرت الموضوع، حي وحي قعدت تحييهم. ايمان هذه وحده صديقتي، لعبت انا وياها وتزوجتني، تمام، وعاد لساتها بعقدي. بس اذا كان سعود يعني، وكان سعود نفسه حاجه ثانيه، كان حابب يطلقك. ما فهمت، ما فهمت. اوه يا سعود، انا بقى يا سعود، سعود انا بدالك. شوف العقد بيني وبينك باطل، ما بني على شيء فهو باطل، ما بني على باطل فهو باطل، فهو ابطل. يلا يلا. قلت لك شرطي، انا قلت لك شرطي. شوف يا اميره لا تجننيني، خلاص تمام تمام تمام. اقول يا تطلق يا تطلق الحين. سعود اديني خيار صعب، صعب جدا، صعب. يلا اختار بسرعه، ماني فاضيه. ايش اختار؟ الحكم الاول. حكم بعينك. كم جبت من شوي؟ 4 ولا كم؟ ما جبت 5. 5 الا 5000 والله. guys احد يفوزني عليه نروشه. خليه يتروش. سعود تطلع قسط. نسكر الموضوع نفسه عشان ننسى الاحكام، صبروا. الحكم الاول تلبسي لي الطرحه البيضاء ونزليها لهنا. الحكم الثاني. امس جوزنا، غير الطرحه البيضاء، طيب غيرها غيرها خلاص غيرها. تكتبي سعود، سعود احبك. لا شعنون شعنون. ضاها وشعنون اكتب سعود. لا شعنون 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 احبك. سمعت ايش قال لك؟ سعود انا افدالك، انا افدي ابوك يا سعود. سعود انا بوجهك، لا تخليني اطلق. سعود انا بكتب السعود. اقول لك ترى اكتبي شعنون. لا انت قلت سعود من البدايه، نسيت؟ امري الى الله، اكتبي سعود احبك. طيب الحكم الثالث. سعود انا افدالك، لا تخرب علي، انا عبيدك، انا افدالك. الحكم الثالث. الحكم الثالث تتغزلي فيه بغزل رومانسي جولة كامل. لا ما بتغزل فيك لانك لسه متذكر ايمان، خلي ايمان تتغزل فيك. سعود اطلق ايمان. كمان تسألها يعني، كمان تفكر، تبى تستخير. هو خالي، مجرد انك فكرت الوالي علي، خلاص هو الوالي علي، خلاص بلش شيء الوالي علي اصلا. سعود الوالي علي، المسؤول علي. شوف امس لبست الابيض تجوزنا، اليوم بلبس الاسود عشان نتطلق. رايح البس الاسود انا. بتطلقني بتطلقني رايحه. بعدين ثواني قالوا عقد امس. انا شطلق الاسد يا سعود. قالوا لي امس الزواج بيني وبينك مش باطل. ايش قاعد يصير؟ وانا بحب جوزت في نفسي وانا قلت لك انا قبلت. طلقي يا ابو شعنون. والله انه سعود ادي لي خيار صعب. طلق. يخونك مع ايمان وغزاله. لا هذه غزاله اختي واخته. ابو غزاله متجوزه ابو سراج. لا لا guys لا تتكلمون عن غزاله، ما اسمح لكم. ايمان okay تكلموا فيها، قمر انا ادري، بس غزاله اوثق فيها، اوثق فيها ثقه عمياء بعد. غزاله الا غزاله يا guys نفس. يا سعود. امير الله يطلق، الا يطلق. قالوا لي العقد مو باطل، العقد صحيح. كيف يعني صحيح؟ ما فهمت. هو قال لي جوزتك نفسي، وانا قلت انا قبلت. التيك توك بيجيب اخرتي الصراحه، وجاب اخرتي. قلت انه بيجيب وجابها وجابها. ابشركم، خليه يطلق غزاله. غزاله مو زوجته، افهموا، اخته. اخته امس طلعت وقالت لي صحيح الزواج. لا يا guys، ما بني على باطل فهو ابطل. هو والله يا متجوز سعود 50,000 اعطيتني واحدة في خيار البرنامج. صعب، اعطيتني خيار. انا 501، هو في ديننا أربعة، هذا سواهم 502، أنا الاثنين. اقول لك سعود يشتيني اطلق علشان يحلل، تفهمي يا الاميره؟ كيف يعني؟ طلق مين ويحلل مين؟ إيمان؟ شو فهمني؟ الطلاق أفضل من الصلاة. كيف يعني؟ كيف يعني؟ كيف يعني؟ تعال فهمني، قول فهمني، ايش تحلل، ايش ما فهمت. يعني اطلق وبيجي يتزوج غيري. الطلقة ويتجوز غيرك؟ الطلقة؟ طلق مين؟ تطلقها ولا الطلقة؟ يعني اطلق وهم يتزوجوا وهو يتزوج. انت يعني تزوجت ايمان عشان تطلق وهو يتجوزها. وايمان راضية؟ ما ادري. انت تجوزتها ولا باقي؟ بالنسبه انا راح اطلقهن كلهن. غزالة وقمر وايمان، مين باقي؟ انت مستحيل اطلقك، مستحيل. ايوه. ايمان راح اخليها معلقه. سعود انا بوجهك يا سعود، اطلب راسي ولا تطلب مني الطلاق. اطلب راسي ولا تقول لي اطلق. راسي فداك قسما بالله يا سعود. هذا انت كيف امام كان؟ جامع كنت ونسيت يا حظي. والله. امام شيئين، انت امام جيل شيك. ان ابغض ان يقولوا لك طلاق. في الكومنتات طلقها، والله انك تطلقها، لا فزت تطلقها وتطلقني معاها. تتزوج على بنات تيك توك كلهم. قلت لكم باطل. Guys double. انا ما Guys اتزوج، Double. انا ما اتزوج كلها ثلاث، انت وغزاله وايمان. كيف يعني غزاله ما كانت اختك؟ لا؟ بس. طيب. ها بشير. حلو. سعود الشي زواج الحين. الحمد لله. سعود الشي زواج. وانا اقول اني واثقه بغزاله واوثق بالبرنامج، اخون البرنامج كله، بس واثقه بغزاله. طلعت يا غزاله انت معاهم؟ يا اي دبليو تحسدني ليه يا اي دبليو؟ تحسدني ليه؟ لا يا تحسدني غزاله ليه؟ ما توقعت، قلت لي اختها وما ادري وش، واخر شيء جوزته. حلو، فيلم هندي صار. فرقتنا انت فرقتنا. ايمان وغزاله وانتي بس. اما ذولك اللي العب معاهن احكام. امير اطلب الطلاق، اطلب الطلاق لايمان ولا لي يا سعود؟ حدد. خلاص يا اي دبليو انا بدي لك. قال لا فزت عليك بتطلقني. غصب. تمام. حكم. حكم. تمام. الحكم لله. Guys وردة، وردة فيها طلاق، يستر عيونكم. ايمان ما عليه بخليكم. وردتين وردتين. والله انه سعود شو حكمني اطلق انا داري. Guys وردة ابن اليمن خالد كل اعطاني ورد. Thank you. تمام يا ابو هيمان. الحين اخليك تطلقهم واحدة واحدة، اصبر بالاسامي كمان. يطلقك انت، يطلقنا كلنا، اصبر. وحنا جالسين كذا. Guys double، guys double. يا الاميره. ها يا الاميره. قال لك EW، قال كل ساعه زواجي وحنا جالسين كذا، اوريك انا الجهل. استغفر الله يا رب. It's ايذن guys، double guys، double. هيا هيا قيادة تسوي شعور. Guys، double. احنا جالسين كذا، خليني اوريك طلق. حتى انتقدك مع EW. تتزوج. خلاص، ان شاء الله تتزوج بزوجك. ايمان ولا تتزوجني ولا تحب تاخذ مطلقات بشهنون. ما هو حظي دائما مطلقات، ارامل، نسوان، عجايز. ايوه، كمل. والله. انا من انت مش من اي واحد فيهم، مطلقات والارامل ولا العجائز؟ لا لا، انت لا، انت جيتي غير عن انا، قد طردت الكل، طردت الكل. لا، لازم تقول حظك حلو، مو مطلقات، ارامل، سعود، عبيد. ايوه، انت حظك جاء حلو، اول مره يجي معي حظ كذا. كمية ضغط، اول مرة وخربت على نفسك. لا، ما ممكن انك تتجوز ولا انت تحكمهم. أحكام شو؟ يا ولد قمر والله. احكام ما شو؟ مالت عليك، تستغل الاول تكتبي باقي. ابو شعنون وقلب. لا لا. أو ابو شعنون احبك. انا بكتب السعود من البدايه، انت اعطيتني هالحكم وانا بكتبه. مالك ومال سعود، مالك ومال سعود. انت من البدايه قلت لي كتبي السعود وانا راضيه، القاضي راضي. لا، شوفي يا حبي، كوني نفس ما فهميني. تخليني اغار، اخليك تغار كمان وتطق. بكتب لا، لا، سعود. لا. بكتب محمد. مستحيل. وبكتب ابو مانع وبكتب سات كمان، بكتب SA، بكتب EW، بكتب نور كمان، اعطوني اسامي كمان. صبور عز الله، مو بوجه. لحظه لحظه، تعال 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 تعال. الله، مو بوجه. ارحب يا خال. مساء الخير. لا، ما بكتب ال fans، اسمك fans مش عارف اكتب، انا ما ابي اكتب اسمه اصلا. ها؟ كم متزوج وكم اللي مطلقهم؟ الامور طيبه يا خال. الخال ناوي يفرق. ها؟ الامور طيبه طيبه. خلاص، الامور سابره. باذن الله، بس اكيد السبت الاحد، يعني اللي هو يقول لي الامور طيبه. اه، ما يصير الا شخص. اليوم اذا تمام، عادي، ما في مشكله. ليش غير؟ ها؟ ها؟ ما في مشكله، عادي. شو هو؟ لا، السبت الاحد ان شاء الله امورك طيبه. EW والله يكتب لي مو yes yes. ايش صار بينك وبينها؟ ما سمعت. ايش؟ يلا لا لا. ها؟ آه. كذا، ايش قلتوا؟ عارف. الأميرة، الحين نبتدي للحكم، قولي الحكم الأول ولا خلوا عندك حصانة.